السلام عليكم، مرحبا بكم في لا تروازيام بارتي تاع المكتبه الطبيه المثاليه. راح نبداو ان شاء الله بلا سيميولوجي. بون ما سحقش نهضر على حمناجي، نعرفوه مليح مليح، مي كاين هذا الكتاب تاني جيد دو ليكزامان كلينيك تاع باربارا بيتس، فريمون شباب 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 بزاف. راح تلقوه تاني يتباع، لقيته تاني يتباع بصح ملخص بشي هذا غير ليسونسيال تاعه، وكاين هذا ديتاي فيه 900 باج مليح بزاف. الحاجه الاولى ننصح بها في هذا الكتاب، الحاجه الشابه كلاك باغي تتعلم لانتيروغاتوار، قرا هذا الكتاب سي بون. كاين واحد 2 ولا 3 شابيت كونساكري بور لانتيروغاتوار الوالا، فريمون شابين بزاف لانتيروغاتوار، تعلم مليح لانتيروغاتوار. الحاجه الشابه فيه الزاوجه، بون قدرنا نقول الحاجه الزاوجه الشابه فيه. راح تلقوا دي فيديو، تاعها اون اونغلي، كاع هادشي راك تشوفوا فيه، كاع لي زيكزامان باغ اكزومبل في شاك اورغان، شاك سيستيم تلقوا لابدومين تلقوا عنده شابيتر، لا تيت لو كو تلقى عنده شابيتر كيما تشوفوا تشوفوا، وتلقوا باغ اكزومبل لو كور لو توراكس بلوتو. فوالا يعطيك الرابيل. شوف الكتاب كيف منظم، الرابيل اناتومو فيزيولوجيك شباب، فريمون عجبني. يعطيك من بعد لي زونتيسيدون يفهمك، ويعطيك الحاجه الشابه فيه كيما تشوفوا كي تقعد تسقسي في لي زونتيسيدون، راك تشوف هنا لي زونتيسيدون باغ يقعد يفهم فيك كي دير تسقسي. يعطيك ثاني حاجه شابه هنا، يعطيك لي زانومالي. علاه تسقسي هاد لا كيسيون؟ باسكو قادر تخرجك في هاد لي زانومالي. علاه دير هاد ليكزامان لي هنا ميم هنا يعطيك من بعد ابري لي زونتيسيدون، يعطيك دي بروموسيون لا سونتي لي كونساي تعطيهم للمرض تاعك، ومن بعد يعطيك لي تكنيك ديكزامان. التكنيك ديكزامان هذه قلت لكم داير لكم دي فيديو عليها اون اونغلي، وفي شاك تكنيك باغ اكزومبل في لا بالباسيون يفهمك وين انت كي تخرج بهذه اش تخرج بها كالكول باتولوجي، لي كوز دو كدا دومينيسيون دو ميرمور باغ اكزومبل فيزيكولار، ولا كدا، ولا جهه فيها ولا جهه ما فيهاش، هاش تلقى فاهم. هاد لي زانومالي تلقاهم في لا بيركيزيون باغ اكزومبل، لي زانومالي تلقاهم في لا سكيتاسيون، هاش تلقى. راك فاهميني؟ هذه شابه فيه. والحاجه الثانيه الشابه فيه بزاف بزاف لازم تشوفوها، هي هاد لي طابلو اللي في لا فان تاع شاك شابيتر. باغ اكزومبل دولار توراسيك، راك تشوفوا دولار توراسيك يعطيك شاك دولور، باغ اكزومبل انجين دو بواترين، افاكسيس دو ميوكارد، بيريكارديت، شاك دولار يعطيك لي كاركتيرستيك تاعها في جدول، في ان طابلو، دونك تفهمهم مليح. لا فيزيوبات تاعها الاولى، لا لوكاليزاسيون، لا كاليتي، لانتونسيتي، ميم لا كرونولوجي يفهمك، les facteurs aggravants, les facteurs d'amélioration et les symptômes associés. راك تشوفوا دونك هذه شابه فيه بزاف، هذه تسحق وراها. في لا ديسبني لا ميم شوز، في لا تويموبتيزي، في لي ديفورماسيون دو توراكس، في لي بروي ريسبيراتوار. راك تشوفوا لي بروي كي مخدومين، راك تشوفوا فاهم لكم مليح مليح. لي بروي ريسبيراتوار راك تشوفوا كي دايره، شوفوا مليح، تشوفوا سيفلمون يغونشي فهمك مليح، لي سيمبتوم تفهموا مليح مليح. ميم في لا تياتيكو كيما غادي تشوفوا، سمحوا لي دقيقه، كاع لي تكنيك ديكزامان. وهنا يعطيك سيفالي، فيرتيج، لي زانومالي اوفtalmologiques، كلشي تشوفوا لوري، نوتوسكوبي، لا جونسيف، كلشي سي بون. دونك هذا مليح بزاف. لا فارماكولوجي اون بريف هي اتغلانس، لا سيري اللي قلت لكم عليها خطيفاس اتغلانس. هذه سيري شابه بزاف، في الفرونسي قليله ما مترجمين بزاف، كيما تشوفوا هنا دوزيام ايديسيون فرونسيز، تراديكسيون دو لا كاتريام ايديسيون انجليز سي بون. تشوفوا كيما تشوفوا بار ليفيا جيريجا، ريفيزيون سيانتيفيك دو ماري بول مينغو. راك تشوفوا دونك عندهم لي فرونسي مالغري راح تشوفوا بلي في لا بلوبار تاع الاعمال الفرنسيه لي زوفراج فرونسي تلقوا بلي سون سوا ترادوي، تلقاهم ترادويزي بار لي فرونسي، ولا تلقوا لا بلوبار كاع تلقاه ان اوفراج فرونسي دوريجين، بصح تلقى فري ريفيرونس، تلقى دي ريفيرونس انجليز. انا قلت لكم بلي فرونسي فقيره جدا مقارنه بال بلونكلي. دونك كيما تشوفوا هذا فيه ان دياغرام كيما قلت لكم في ميم برينسيپ في ليميولوجي، ان دياغرام ومن بعد يفهمك لي كومونتير هنايا، دونك تدي اون بون ايدي. هذا ننصح به ثاني لي زيكسترن ابري شاك موديول، كل ما تكملوا موديول ولا في لافين تاع الموديول ديروا الموديول، روح قرا الفارماكولوجي، تلقى 4 باج، طيح لك 4 باج ولا 6 باج ولا 2 باج دي فوا في الموديول اللي تقرا فيه سي بون. ديكسيونير ميديكال فرونسي ننصحكم بهذا، هذا هو نيميرو 1. شوفوا فيه 35000 ديفينيسيون، فيه دي بلانش اناتوميك، فيه في لافان ثاني ان ليكسيك اونغلي فرونسي، فيه لي كونستانت بيولوجيك، فيه ليتيمولوجي، وفيه ثاني لي زوردونونس، فيه اون هذا بي دي اف، وكاين ثاني اون فيرسيون اندرويد، صاي اون فيرسيون اندرويد. حاجه شابه فيه ثاني كيما تشوفوها تقول لو تيرم باغ اكزومبل، ها هو لو تيرم، اون بتيت ديفينيسيون اي لو تيرم اون اونغلي، c'est bon.
لو تيرم اون اونغلي. هاي تفيدكم بزاف، هاي تاع لو تيرم اون اونغلي. سي بون. في لافان في لي زانيكس تلقوا هذوك اللي قلت لكم لي كونستانت بيولوجيك، هما لي كونستانت بيولوجيك. تلقوا هادو الملخصات لي زابريفياسيون، تلقوا اونغلي فرونسي، تلقوا كلشي. سي بون. براكتيكال ميديكال بروسيدرز، هذا لي بروسيدور ميديكال اتكلانس كيما قلت لكم. شباب بزاف فريمون، شباب. تلقوا هنايا باغ اكزومبل كي دير ايدونتيفي ان باسيون، كي دير الكونسونتمون، كي دير ليجيان دي مان، كلشي هنايا في البلوك اوبيراتوار، لا سيبسي، كلشي كي دير تميزوري لي سين فيتو سيونتيفيكمون. لا سوتور باغ اكزومبل سيونتيفيكمون، ماشي غير هكاك، غير تعلم روح لي زيجونس، تعلم دير سوتور الله وصاي. لا هنا سيونتيفيكمون صاي. مام هنايا لابستيكس، ماشي لابستيكس بلوتو، المهم لا غليسيمي تاع السوتور، مام لا بيرفيزيون كيما راكم تشوفوا. بون هذا شوفوا وحدكم، راح تلقوا كلشي، راح تلقوا كاع لي بروسيدور، راح تلقوا تاع لوفتالمو، راح تلقوا تاع ها كيما هنايا كي دير نازو غاستريك، سون نازو غاستريك، توشي ريكتال، لابستيكس، كاتي يورينار، اوفتالمو اوتوسكوبي، اوفتالموسكوبي، راح تشوفوا راح تلقوا كلشي. ها سيرتيفيكا دو ديسي، راح تلقوا كلشي. سي بون. هنا لا شيروجي، هذا تاع لا شيروجي جينيرال. كان عندي واحد خير من هذا فريمون، مش عارف كي صرا له مش عارف حتى اسمه نسيته. تلقوا فيه دو بارتي، لا بارتي الزاوجه تاعه لا شيروجي جينيرال اون جينيرال لي زوبيراسيون كيما تشوفوا. هذه بارتي طويله ونظن ما تسحقوهاش كاع، يسحقوها باقي لي شيروجيا. سي بون. بصح كي تكون عندك تبغي دير ريشيرش على ترونسبلونطاسيون باغ اكزومبل، لا ترونسبلونطاسيون لا تجي هنايا باغ اكزومبل ترونسبلونطاسيون لا، ولا مش عارف انا اش تسحق هنايا، هاد تروما، ولا كاين بزاف صوالح هنا تلقوهم. ولا تسحق لا بارتي الاولى مليحه، تسحق باغ اكزومبل انفيكسيون اي انفيكسيون اي شيروجي، ميتابوليزم اي شيروجي، فاهميني؟ انفلاماسيون اي شيروجي، نيتريسيون اي شيروجي، سيكاتريزاسيون دي بلي، هيموستاز اي شيروجي، انفلاماسيون اي شيروجي. راك تشوفوا وبيان ديتاي. دونك تعرف مليح تبغي دير ريشيرش ولا هكاك شي حاجه تلقاها هنايا في لا شيروجي. هذا الكتاب زانستريمون شيرجيكو هو اللي نترجموه فيه، ترجمناه هو الزاوج في المبادره العربيه للترجمه العلميه. راك تشوفوا فيه كاع لي زانستريمون شيرجيكو افيك لي زانديكاسيون تاعهم كلشي. وفي لافان تلقوا الماتريال تاع شاك اوبيراسيون. هنا نديرها لكم هنا. سي بون. ها ماستكتومي راديكال، هاش تسحق الماتريال اللي تسحقها فيها. سي بون. لا فيزيوبات ولا لو ميكانيزم دي باثولوجي دي مالادي، هذا كتاب مشهور بزاف ريفيرونس نيميرو 1 في امريكان، روبنز اند كونترن باثولوجيك بيزيس اوف ديزيز. سي بون. هذا هو نيميرو 1 وما نقدرش نسحق نهضر عليه. في الفيزيوبات ثاني كان تسحق فيزيوبات، كاين ميديسين انتان دو ناتر كيما غادي تشوفوا الخطره الجايه. وكاين ثاني لي زو ام سي لونسيكلوبيدي ميديكو، لو ام سي لونسيكلوبيدي ميديكو شيرورجيكال ثاني. وكان تبغي تقرا في الفرنسي لا فيزيوبات، عليك ب لونسيكلوبيدي ميديكو شيرورجيكال ولا ميديسين انتان دو ناتر ولا ثاني كافي. بصح لو ام سي هي نيميرو 1. صحيح. لا ميكروبيولوجي هذا على خيرته، كاين كتب خير منها في لا ميكروبيولوجي اي طون كو سيونس وحدها، ولكن هذا على خيرته باسكو عنده ريلاسيون مع لا ميديسين، غير لا ميديسين. هذه لا ميكروبيولوجي ميديكال، هذا مكان. سي بون. وكبيره بزاف 2700 باج. هذا ثاني كما قلت لكم بور شيرشور ولا واحد يبغي يدير لا ريشيرش في الميكروبيولوجيا اللي تري فاست. في الميديسين تبغي دير ريشيرش على الفي اش، تبغي دير ريشيرش على الباليوتيزم، تبغي دير ريشيرش على لا ريزيستانس اوز انتيبيوتيك. كاين ان شابيتر كونساكري بور لا ريزيستانس اوز انتيبيوتيك، ان شابيتر بور لي زونتيبيوتيك، انتي بكتيريال ايجنت كيما تشوفوا. ان شابيتر غير على لي زونتيبيوتيك كبير بزاف، ان شابيتر كبير بيان ديتاي على لي زونتيبيوتيك. ان شابيتر لي ريفيرونس. ان شابيتر على لا ريزيستانس، لي ميكانيزم دو ريزيستانس اوز انتيبيوتيك. راك تشوفوا. دونك هذا جو بونس تحققوا بزاف لا ريشيرش. هذا لا بيولوجي دو كونسير. هذا كاين ديفيرونس بينه وبين لونكولوجي. لونكولوجي سي الكلينيك، هذا بيولوجي دي كونسير، هذا هو الدومين دو لا ريشيرش. لونكولوجي يسحقوها غير بريسك غير لي زونكولوج، مي لا بيولوجي دي كونسير يسحقوها كاع اللي يبغوا يديروا لا ريشيرش على على الكونسير. سي بون. دونك هذا مليح بور عجبني. شحال من واحد بصح هذا عجبني لا دوزيام ايديسيون، بصح شباب فريمون شباب. سي بون. وفي التالي هذا ثاني درت لكم علم المصطلح لعلوم طلبه العلوم الصحيه والطبيه، هذا تاع لو ام اس.
للمترجمين وثاني اللي يبغوا يقروا لي تيرم ميديكال كي داير يعني كي داروا جابوهم كي داير القوانين تاع المصطلحات لا تيرمينولوجي ميديكال عرب. سي بون.